السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نهار جديد وفيديو جديد. وفيديو ديال اليوم غيكون واحد الكوماج والماسك. يلا اجيو نحيدو واحد شويه ديال العكاز وغادي نتهلاو في راسنا. اليوم ما غاديش نحداكو في الكوزينه، غادي نحداكو على راسنا. كما تتعرفوا هذا الشهر رمضان بنادم تيعيا توجاد وتنهملوا راسنا شويه. اليوم ما غاديش نهملوا راسنا، اليوم خصصناه للنظافه ديال البشره ديالنا. انا فقت في الصباح باش وجدت لكم هذا الفيديو ديال اليوم لانه كوماج زوين، والاهم ان الماسك خطير، ماسك ملكي ما غاديش تتبعوا منه. كما تشوفوا معايا اول حاجه غادي نبداو بها هو الماسك ديالنا. غادي ناخذ واحد المعلقه صغيره، واحد المعلقه صغيره ديال القهوه عاديه، ماشي قهوه سريعه الذوبان. نقدروا نستعملوا يا القهوه يا السنيده، نفس النتيجه تتعطي. غادي نزيد عليها واحد معلقه ديال زيت المائده. كما تشوفوا معايا غنزيدو غير معلقه صغيره. انايا غتشوفوني تندير 3 المرات حيت المعلقه ما كنتش تنعمرها، كنت نخفي التخواليه بزاف والخليط ديالي يولي جاري. غنبقى غادي نحرك بهذه الطريقه وغادي نمعك بالمعلقه ديالي. بنات من الاحسن هاد لي ماسك ولا الطيب ديالنا ما نخدموش بهاد المعالق، يعني نخدموا في لي ماسك بالمعالق بلاستيك ولا المعالق ديال الخشب، من الاحسن يعني نتفاداو هاد النوع ديال المعالق. غنبقى نمعك فيه مزيان تنحس ان الخليط ديالي كله شبع مع الزيت، كله تندمج. كما تشوفوا معايا تنمعك الكوماج ديالي، ماشي غير تنخلطو. وقبل ما نبدا في هذا التطبيق ديال هذا الكوماج غادي نغسل وجهي ولا يديا رجليا، المناطق الحساسه. يعني هذه الوصفه لجميع انواع ديال البشره، ما تخافوش منها. غادي نغسل وجهي بالماء يكون دافي، مايل شويه سخون دافي، ما يكونش بارد. علاش؟ باش يتحلوا لينا دوك المسام ديالنا ويساعد ان هاد الكريمه او هاد الكوماج تاخد حقها البشره ديالنا منه. كما تشوفوا غادي نبقى نحرك، ولكن الا درتو لوجهكم ما تحركوش بزاف بجهد باش ما يوقعش لنا واحد التهيج في البشره ديالنا وتولي البشره ديالنا يعني غنضروها بهذاك الحكان ديالنا وغتولي في الاخر حمراء بزاف. غير بشويه، ولكن الا كان رجليكم ولا يديكم ولا شي بلاصه من غير الوجه ديالكم يعني ريحكم غادي تخافوا من حتى شي حاجه. غنبقى بهذه الطريقه وغادي نخلي الكوماج ديالي واحد ربع ساعه وغادي نغسل بالماء دافي. غنبقاو بهذه الطريقه تنديروا في الكوماج ديالنا حتى غادي نساليو. كما قلت لكم غادي تخليو واحد ربع ساعه ومن بعد غادي تغسلوه بالماء دافي. هاد الكوماج كما قلت لكم تقدروا تخدموه بالقهوه ولا بسنيده، بجوجهم نفس النتيجه البنات تيعطي. دابا غادي ندوزو مع بعضياتنا لتحضير الماسك ديالنا. هاد الماسك البنات زوين بزاف، ماسك ملكي، ماسك غادي يحليك جميع المشاكل ديال البشره ديالك، سواء الهالات السوداء سواء داك اوسلي لي بوا نوار. يعني غيساعدكم الكوماج، غيساعدكم حتى الماسك ديال في لي بوا نوار، غيساعدكم في تفتيح البشره، في النعومه ديال البشره، في التليين ديال البشره. يغدي لكم البشره، غادي يحيي لكم البشره ديالكم من الاول الا كنتو ما بقيتوش تهلاو في البشره ديالكم. غادي نحتاجو اول حاجه الصابونه ديال الضفر. كنا تنعرفوا ان الصابون تيسبب لنا في الجفاف ديال البشره ديالنا، ولكن الضفر العكس ديال الصابون العادي، حيت غني بالكريمات، هو اصلا مختص للتطيب، مختص في النعومه ديال البشره. يعني ما غاديش تخافوا انه يسبب لكم في الجفاف. وتقدروا كما قلت لكم هذا الماسك جميع الانواع ديال البشره ديالك، كما كانت تكون البشره يا بشره دهنيه يا جافه يا مختلطه، يا النوع ديال البشره ديال هذاك اونتي روجور، البشره اللي حمراء. يعني جميع الانواع ديال البشره ديالك يقدر تخدمي بهذا الماسك وانتي مرتاحه وانتي مطمئنه، والنتيجه في اول استعمال. وكما تنقول لكم هادشي خصو المداومه باش البشره ديالنا ديما تبقى محافظه على الليونه ديالها ويبقى داك الكولاجين ديالها فيها ما يموتش لينا بسبب الاهمال ديالنا. صافي غادي نحك داك
الصابونه ديالي بهاد الحكاكه الجهه رقيقه. انا حيت ما عنديش الطالك بزاف، يعني البودره الاطفال ما بقاتش ليا، بقى ليا غير 2 معالق صغار. غندير 2 معالق ديال الضوف و2 معالق ديال البودره ديال الاطفال. جربوه وردوا عليا، كونوا متاكدين حتى وحده ما غادي تجاوبني انه دار لها شي مشكل ولا شي حاجه ما عجباتهاش ولا النتيجه كانت غير مرضيه بالنسبه لها. بالعكس، غتكون النتيجه من اول استعمال عاجبها الحال، راضيه بها وغتحس بواحد النعومه. كما تشوفوا معايا خديت هنا 2 معلقات ديال الصابونه، ضفت ليهم واحد 2 معلقات ديال بودره الطلق. غادي نخلطهم واحد شويه باش نحس بهم تخلطوا لينا بجوجهم، وغادي نديهم في واحد البواطه اللي غادي نبقاو محتفظين بها في الثلاجه. دابا غادي ناخذ واحد البواطه ديالي وغادي ندير فيها الخليط ديالي ديال الصابونه والبودره ديال الاطفال باش نقدر نكمل البقيه ديال التحضير ديال الكريمه ديالي ونحتفظ بها في هاد العلبه الصغيره. غناخد واحد معلقه كبيره ديال المواد. من احسن المواد يكون خارج من الثلاجه باش يساعد الصابونه ديالنا انها دغيا تذوب، حيت انا نسيت وخليته بارد، يعني بقيت نحرك فيه بزاف باش قدرت نذوب هذيك الصابونه ديالي. من الاحسن يكون المواد، حيت المواد كما تنعرفوا انه زوين على البشره، تيريحها، تساعدها تعطي واحد النظره زوينه ديالها. الا ما عندكمش تقدروا تستعملوا الماء ديال الخيار. علاش انا قلت لكم الماء ديال الورد؟ حيت الا عندكم الصابونه والطالك يعني بودره الاطفال باقا جديده، يعني مده الصلاحيه ديالها انها جديده، يعني تقدروا ديروها كامله نفس المقدار ديال الطلق مع الصابونه وتحتفظوا به بواحد المده طويله ما تيخسرش. ولكن الا درتو الماء ديال الخيار غادي خاصكم اقل مده هي اسبوع. الا في حاله لما عندكمش وبغيتو ديروا تكتفيو بالماء ديال الخيار، غديروا واحد المقدار اللي غادي يكفيكم واحد الاسبوع وديروا عاوتاني واحد جديد. هذا هو الفرق اللي بيناتهم، ولكن بجوجهم راه زوين. غنبقى نخلط مزيان، غادي نخلط حتى غادي نحس ان الخليط ديالي داب ليا. دابا غادي نزيد واحد القطرات ديال الزيت. تقدري تستعملي زيت الكوكو، زيت اللوز الحلو، زيت ارغان الحلو، زيت الجليسيرين. هادو كاملين زوينين للبشره ديالنا وما نخافوش منهم. الا ما عندناش جونسون ولا اي زيت فد الزيوت تقدري تستعمليهم. غندير غير واحد 4 ديال القطرات باش يزيد يعاوننا على الكريمه ديالنا وصافي. غادي نبقى نحرك بحال هكا وغادي ندخلها للثلاجه وصافي. غتولي الكريمه ديالنا مبقاتش جايه، غادي تجمع. انا غادي نخدم معكم دابا تشوفوا النتيجه حدا عينيكم. كما تشوفوا معايا من بعد غادي نغسلوه بالماء بارد عادي باش يتسدوا لينا المسام ديالنا اللي تحلوا بالماء دافي في الاول. النتيجه مرضيه البنات، واحد النعومه. وخلنا نقول لكم تتبعوا كانتم الا شفتوا كاين واحد الفرق رطبين وكاين واحد الفرق بين اللون ديال يديا ويديا بسبب التعرض ديال الشمس. كلهم حنا في الكوزينه يعني تنتعرضوا للشمس، تحرقنا يدينا واحد يعني ما كامله حتى 5 دقائق، يعني غير شويه ونط تتبان لكم يديا ولاو تيبريو. عرفتي زوين، عجبني هذا الماسك بزاف. انا بغيتكم تجربوه حيت انا عارفه النتيجه ديالو.
ما بقى ليا الا نقول لكم بسلام عليكم في فيديو جديد. وتنتمنى من قلبي اللي جرباتو تجاوبني وتقول لي انا جربت هاد الماسك اللي عطيتيني، وتقول لي اشنو النتيجه. انا متاكده حتى وحده ما غاديش تكون عندها النتيجه خايبه ولا شي نتيجه ما عجبهاش الحال. بالعكس انا بغيت نشوف غير الاحساس ديالكم وانتم وصلتوا للنتيجه اللي كنتو تتقلبوا عليها. ما بقى ليا الا نقول لكم